السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات. معنا هنا المعادلة التالية: 1 على A زائد 1 على B بتساوي 1 على 13. المطلوب إيجاد قيمة A زائد B. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. هنبتدي ننظر طبعا للجانب الأيسر، هنجد إن هو مماثل للكسور. هنا في كسور لشرطة كسر، في بسط مقام بسط مقام. ننظر للمقامات نلاقي هنا A وهنا B، فهنقول بالضرب في AB، يعني هنضرب في AB للطرفين. طبعا هنا هنضرب في AB، وهنا نفس الشيء هنضرب في AB، ونشوف مع بعض النواتج. AB في 1 طبعا هيكون AB على A زائد هنا AB على B بتساوي طبعا AB على 13. طبعا هنيجي نختصر، هنلاقي ان A مع A بالسلامة، B هنا مع B بالسلامة، فهنبتدي نقول هنا الباقي هنا B زائد A، يبقى B زائد A بتساوي A على B على كام؟ 13. طيب في مشكلة، المقام موجود 13 عايزين نتخلص منه، فهنقول بالضرب في كام؟ هنضرب في 13. طبعا هنضرب 13 للطرفين، يعني هنا هنضرب في 13 وهنا نفس الشيء في 13. طب 13 في ايه؟ يبقى 13 في بي، يبقى 13 بي زائد 13 A بتساوي طبعا 13 اللي هنا دي بالسلامة مع اللي هنا، أصبح بتساوي هنا معاك A B. هنبتدي نكون معادلة، دي نوديها هناك وهنا دي نوديها الناحية التانية دي. طبعا الإشارات هتتحرك بإشارات مختلفة. هيكون معاك هنا ال A B أهي، طبعا هيكون ناقص، دي هتروح هناك بإشارة يبقى سالبة، يبقى سالب 13 A، ودي نفس الشيء سالب 13 B هيساوي طبعا الصفر. طيب هنا لو جينا نلاحظ ان 13 في 13 بتطلع كام الناتج؟ 169. فهنكتب المعادلة بالصورة التالية: A B ناقص 13 A ناقص ال 13 B. هنضيف 169 وننقص 169 ونقول بتساوي هنا الصفر. وجات منين ال 169؟ 13 في 13. طيب ودي نعديها الناحية التانية هنا، وهنا نركز مع الجزئين دول ونركز مع الجزئين دول، وهنبتدي هنا ناخد من الجزء ده ال A كعامل مشترك، فبالتالي هيكون الباقي هنا ايه؟ B ناقص ال 13. جميل جدا. وهنا ناخد نركز مع الجزء ده، هيكون معانا ال 13 هاخدها كعامل مشترك، يبقى سالب ال 13، يبقى هنا الباقي B وهنا سالب ايه؟ 13، لان سالب في سالب بموجب. تمام؟ لما نضرب دي سالب 13 في سالب 13 هيطلع الموجب 169. طيب هنا دي بتساوي كام؟ لما نعدينا الناحية التانية دي هتكون 169 بالموجب. طيب دي المنظر ده معناه ال A ناقص 13 اهو، ادي ال A ناقص ال 13، وهنا ال B ناقص ال 13 بيساوي طبعا ال 100 كام؟ ال 169. وهنا هنبتدي نلاحظ ال 169 معانا هنا 3 نواتج ممكن يعطونا ال 169. الواحد نضربه في 169 بيدينا ال 169، وال 169 لو ضربناها في الواحد هتعطي نفس الناتج. وعندك كمان مش بس كده، ال 13 في 13 ب 169، يبقى بالتالي هيكون معانا 3 حالات، ومن ال3 حالات في حالتين هيكونوا متشابهين، لأن النواتج اللي هنا هيطلع الناتج بتاعها واحد، وهنشوف بنفسنا. والحالة التانية دي هيطلع ناتج ايه؟ مختلف عنهم. يبقى عندك الحالة الأولى هنا، الحالة رقم 1 هيكون معانا ال A ناقص ال 13 مضروبة في ال B ناقص ال 13. ده هتساوي، هناخد أول حالة اللي هي 1 في كام؟ 169. طيب يبقى هنا ال A ناقص ال 13 هتساوي طبعا الواحد. طب منها هناخد ان ال A قيمتها هتساوي كام؟ دي هتروح هناك بالموجب، يبقى 13 و1 يبقى بتساوي 14.
طيب هتجيب لي البي بالمرة، يبقى هنا عندك ان البي ناقص ال13 هتساوي ال169، يعني من خلالها هنطلع قيمة البي هتساوي، ده هيروح طبعا بالموجب هناك، يبقى 182. طيب فبالتالي هو عايز ايه؟ عايز الاي زائد البي. الاي عندك ب14، 14 تجمعه مع ال182 هيطلع في الاخر الاي زائد البي، هيطلع معانا هنا اهو الاي زائد البي هيساوي 196. دي اول حالة، الحالة الاولى في حالة ايه؟ في حالة ان الواحد في 169. طب هنشوف الحالة التانية، والحالة التانية هتطلع مماثلة للحالة الاولى، لان طبعا اللي هنا تلاحظ ان الاعداد هنا زي بعض تماما، فبالتالي عشان نوفر عليك الوقت هتلاقي ان الحالة التانية دي هي مماثلة، الناتج بتاعها الايه زائد بي هيطلع معانا ايه؟ ب196. ونشوفها مع بعض، لو انت عايز تجربها جربها عادي خالص. طيب نشوف بقى الحالة التالتة اللي هي الأخيرة دي. يبقى هنا الايه عشان نوفر وقتك، يبقى الايه زائد البي هتساوي كام معانا؟ 196. جميل جدا. طيب تعال لما نشوف الحالة التالتة اللي هي في حالة وجود ايه؟ ال 13 في 13. طيب المعادلة هنا في الحالة التالتة كان عندك هنا الايه اهو A ناقص ال 13 هنا مضروبة في البي ناقص ال13، دي بتساوي كام؟ بتساوي 169. طيب يبقى هنا عندك ان الاي ناقص ال13 اهي مضروبة في البي ناقص ال13، طبعا اتفقنا ال169 هنا 13 في كام؟ في 13، فبالتالي هيكون معانا الاي ناقص ال13 بتساوي 13، ومن خلالها نوجد قيمة الايه اللي هي هنجمع 13 زائد ال 13، يعني الناتج هيكون معايا 26 اهو. يبقى الايه هنا بكام؟ ب26. طيب البي بقى ناخد هنا البي ناقص ال 13، دي هتساوي كام؟ 13. طيب من خلالها هناخد البي هنا هتساوي كام؟ البي هتساوي 13 زائد ال 13، يبقى بالتالي ايضا 6 وايه؟ 26. طيب في الحالة دي هنقول ان الاي زائد البي هتساوي كام؟ هنا ال26 زائد ال26. طيب يعني اذا الاي زائد البي لما نجمع ال26 زائد ال26 هيطلع معانا هنا 52. طيب يبقى اذا الاي زائد بي هتكون معاك الحالة الاولى جبناها كام؟ الحالة الاولى والثانية نفس الناتج اللي هو 196، والحالة الثانية اللي هي 52. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.